قلت ليه داكشي اللي كديرو برا اجي هنا عندي للدار وديرو، علاش كديرو برا؟ ديرو هنا حسن، داكشي مستور حسي نسي مشاف واحد. شاف فيا مزيان قال لي لا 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 لا. قلت ليه ديرو هنا حسن. شاف فيا عاود قال لي واخا ان شاء الله. واجدين نحكي لكم القصة؟ الا واجدين طرطقوا لي وديناتكم، جمجموا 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 الفيديو جمجموا، بغيت جاراتي بقاوش يتغامزوا عليا ويقولوا ما نعرفش نحكي ويضحكوا عليا بيناتهم. ديروا لي حديث الصواني، جمجموا الفيديو، بارطاجيوه. انا واحد السيدة اللي سميتي الهام، كنت كنخدم في واحد المحل، ما بيا ما عليا حتى دخل هذا السيد هذا خدم معايا. الصراحة عجبته، بقى كيدور بيا حتى انا عجبني. مهم مني منا صافي بقينا كنبغيو بعضياتنا، تزوجنا في الحلال، تزوجنا درنا داكشي اللي كيديروه كاع المغاربة. جابني لدويرتو، ربي رزقنا بجوج وليدات. انما راجلي كان في واحد البلية، راجلي كان عزيز عليه الصهير برا، كل ليلة كيسهر، وانا كنبات نستناه فيه ونخاف عليه، ويا ربي ما طرالي حتى حاجة، ويا ربي وفوقاش يجي باش نسد الباب. وروينه كحلة، اش غادي ندير ما ندير؟ قلت ليه بقات تجي تقصر هنا في الدار، هذيك السهرة اللي كتسهرها برا سهرها هنا في الدار. قال لي لا ما ينفعش. قلت ليه لا ينفع ينفع، هنا في دويرتك حسن، ما شافك حد، ما شدك حد، ما قلب عليك حد، هنا مستور حسن. قالها في رايك في نظرك هذا هو الحل؟ قلت ليه هذا هو الحل. المهم راجلي بقى كيجي يقصر في الدار، يسهر في الدار، يجيب معاه الشراب ديالو، يجيب داكشي اللي كيكميه. انا كان صايب ليه الكليسه، كنقول من الصعب ندخل وليداتي نعسهم على بكري ونبقى هكذا خطره خطره نسخر ليه. المهم راه عندي في الدار، ما يمشي لي لا هاك لا هاك حسن ليه، انا هكذا مرتاحة. ايوا دازو شي ايامات هكذاك على ديك الحالة، ودازو هكاك شي سيمانه ولا جوج، بقيت شي عاقلة. وقال لي لا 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 هادشي ما عجبنيش، هادشي صامت. قلت ليه علاش؟ قال لي انا مولف الوناسه تاع صحابي والضحك مع صحابي، وانا راني جالس غير راسي. ما نكذبش عليكم، انا ما كنحملش صحاب، اصلا هما اللي دايين العقل، اصلا هما اللي خارجين عليه، اصلا هاد البلية كلها هما الاساس ديالها. ولكن اش غادي ندير؟ شفت حتى عييت وقلت لي جيبهم حتى هما، انا كاره يجيو عندي لداري، انا ماش غادي ندير؟ اللهم يجيبهم يصير في الدار ونشوفو، ولا يجيبوا لي خبارو شي نهار. قال لي ودي الوليدات وانتيا. قلت ليه ما تخافش ما تضربهم، انا نبقى نعشي وليداتي على بكري وندخلهم للبيت معايا ونسدوا الباب علينا، وانتم خذوا راحتكم، معليش انا المهم الراجل ديالي يكون مرتاح. فعلا بدا كيجيب صحابو، انا كنسمعهم من يكونوا متوانسين وكاخ كاخ كاخ والنكات وهاي هاي هاي، وكنشم واحد الريحة، اش كانوا يكميو ويدخنوا في ديك الوقيته، ديك الريحة كتدوخ، ما عجبتنيش ما كذبش عليكم. بقيت كنسد الباب ونسد حتى السرجم. اليوم غدا، اليوم غدا، كل يوم كيجيو لعندو. هو في الاولى كانوا مع جوج صحابو، من بعد بقى يجي غير واحد، وداك الشيء اللي كانوا كيكميوه في الاولى ما كنتش قابله وما كنتيش قاده ليه، من بعد عجبتني ريحته ولا دير لي في راسي الترن. قلت ليه علاش ما نجربش حتى انايا؟ خليت راجلي هكذا لاهي داك الجو ديالو، خديت الرقم ديال احمد من عنده، خديت الرقم ديال احمد، السلام لاباس بخير. من بعد في النهار هم كيقصروا في الليل، انا حتى العشية قبل ما يدخل الراجل ديالي، حيت هو بكري كيخدم معايا في ديك الخدمة، انا خرجت منها ملي تزوجنا. هو من بعد قال لي ندير projet ديالي حسن ليا، انا عندي صنعتي وعندي حرفتي ندير projet ديالي ندخل حسن. فعلا ملي دار ال projet ولا يدخل حسن، الحركة عنده محركة، فهو تقريبا اللي كان كيصرف على صحابه وتا على داك صاحبو احمد. المهم صونيت لحمد قلت له انا فلانه الفلانية الله يجازيك بخير، انا راه تعجبني داكشي اللي كتستعملوه، جيبوا ليا، فين تحطوا ليا، فين تحطوا ليا، وتلقى تما الفلوس. فعلا جابوا ليا، حطوا تما، خباه، لقى فلوس وداهم. الغد ليه هما كملوا السهرة ديالهم، وانا الغد ليه جربت داكشي وعجبني، وليت كل مرة كن demander عليه تيجيب ليا، كل مرة تن demander عليه تيجيب ليا. وهو في الليل تيقصر مع الراجل ديالي، كاع ما قال ليش، ما قال ليه والو، ما خبر عليا ما والو، باقي كيجيب لي داكشي اللي كنستعملو، وحتى انا وليت نستعملو، ما يستعملوه بالليل ولا نستعملو بالنهار ملي يكونوا ولادي في المدرسة. ايوا سيري يا ايام اجي يا ايام، تبان ليا l'appartement بحال ترونت وتوسخت. قلت لراجلي، قلت ليه اودي l'appartement ولات حالتها، اش بان لي كنعاودو ليها شي صبغة شي تبنتيره؟ قال لي ما قال لي ما طلبتي غير الموجود. قال لي احمد يجيب انت راه. قلت ليه شكون احمد؟ قال لي صاحبي اللي كيصير هنايا، راه بناتري راه صباغ حتى هو من داك الشيء الرفيع. قلت ليه صافي ولا عليك. بديت كنجمع الحالة وكنخمل. الغد ليه جا صاحبو، دخل، سلام لاباس بخير، لقاني على راسي في الدار. قال لي شنو اللون اللي بغيتيه؟ المهم شاورني مني منا. انا دخلت نكمل شقايه في الكوزينة وعيط عليا بسميتي حافية. قال لي داكشي اللي راني نجيبو لك عاد باقا تستعمليه؟ قلت ليه الله يا ودي. قال لي واش بان لك راه عندي، تجلسي معايا نستعملوه؟ قلت ليه بصح ما غاديش نعطلك؟ قال لي لا ما غاديش تعطليني. اجلست لكم معاه، تعاطينا داكشي، انا تحطيت للغدا. الراجل زاهي وفرحان وانا بحالو. ابقى هكاك هكاك، كل ما كيجي عندي باش يصبغ نجلس انا وياه جليسه، كيجلس مع راجلي بالليل وكيجلس معايا انا بالنهار، حتى كملت الصباغه تاع الدار. ملي كملت الصباغه تاع الدار صافي بقات له شي خدمة عندنا، انا صافي ولفت داك الشيء هذاك. جا دق عليا لاباس بخير، الهام باقا تستعملي داك الشيء؟ قلت له الله يا ودي، جبتي لي شي حاجة معاك؟ قال لي اه جبتها لك. قلت ليه صبر ندخل نجيب لك الفلوس. قال لي لا انا ما بقيتش باغي الفلوس. كيفاش ما بقيت باغيك انتي؟ كتعجبيني وكتدخلي ليا لخاطري. كيفاش؟ خلينا ندخل داخل ونهضر. دخلته، مولف يدخل عندي للدار مع راجلي معايا ملي كان يصبغ ليا مع هادي. ايوا عطاني داك الشيء، شربناه انا وياه، جلسنا كان صار حتى قضينا الغرض. كانت اول مرة غادي نخون فيها راجلي، خنتو. قلت لها ودي هادشي اللي درنا ما فيه ما يصلح، وهادشي كدا وهادشي كدا. قال لي حتى انتيا شكون راه مشغول بيك؟ راجلك راه لاغي مع البلية ديالو، كيضل مطحون في الخدمة وفي العشية كيبغي البلية ديالو. انا نبقى دائما نجي عندك ونجيب لك، ما تخلصي حتى حاجة. ايوا بقينا هكذاك، كل مرة كيجي عندي، ولادي يكونوا في المدرسة، باهم يكون خدام وهو كيجي عندي، حيتاش صافي الجيران مولفين وكيدخل عندنا، جيتهم normal، حتى واحد ما كيسول علاش كيجي وعلاش ما كيجيش. بقيت انا وياه في داك الشيء هذاك عامين، وانا وياه في ديك العلاقة. كيقصر مع راجلي في الليل وكيجي انا يضل معايا في النهار، كيقصر مع راجلي في الليل، عاود الغد ليه راه معايا في النهار. عامين بقيت مع صاحب راجلي هكاك هكاك هكاك، حتى غادي يجي واحد النهار الراجل ديالي على غفلة، ادخل على غفلة وشدنا هكاك كنستعملو داكشي، ماشي شدنا في ديك الحاجة الاخرى اللي على بالكم، لا شدنا كنستعملو في داكشي. انا وليت مدمنه، كنتعاطى الصباح العشية فوقاش ما، وليت مدمنه ومتعلقه به بزاف، ما نقدش بلا به. ومن نفيق هكذا ويبقى يوجعني راسي ونبقى نخمم نقول انا مالي على حالتي، انا واش درت في راسي، انا شكون قال لي، نبقى نلوم في راسي. شي نهار ولادي يشوفوني هكا، شي نهار، ولكن الادمان كان غالبني. ايوا خيتكم ملي دخل الراجل ديالي قلت ربي مشى يخلي دار بويا اليوم ناكل ماكله طول نهار العيد، اليوم يشوهني، اليوم يفضحني، اليوم يدير لي، اليوم في الليل، اليوم يدرك لي. انما غادي نتصدم. قال لي الهام اش كديري؟ قلت ليه والو. وراه كيعجبني بحال الخلعة والقفقافه. والو، غير انا كيعجبني هذاك، ولفتو داك الدخان اللي كتكمي وداك الشيء اللي كتشربو. فاحمد جابو ليا راجلي هنا اصدمني. راجلي جلس حتى هو يشرب معانا بحال جالسين كنشربو براداتاي. ولو كان دخلوا لقاني مع صاحبو يشرب براداتاي كون هزاتو النفس. وشوفوا الادمان فين وصلنا. اجلس معانا اشرب داك الشيء، تا انا شربته معاهم، نطلع عند ولادي. واش غادي نقول لكم، انا ملي كنشربو كنكون مرفوعة، ولكن داك النهار داكشي اللي طرا مع راجلي حايد لي داكشي، بقيت شي قاده ننسى راسي. بقيت نقول انا هذا الراجل اش زيدني في حياتي، هذا الراجل هو اللي جاب لي هذا الشيء للدار. هذا الراجل لو كان حتى انا غلطت وقلت له جيبو ما كانش خاصو يجيبو. علاش جاي زايدني هاد السيد هذا؟ انا ضروري نحيد من هاد الادمان. انا غدا ولادي يكبروا لقاوني هكا، انا هكذا كنخمم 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 وما عرفت ما ندير. قلت نجي نسولكم، الله يجازيكم بالخير، اللي كيعرف شي حل يقولوا لي، حيت انا ما باغياش ولادي يحلوا عينيهم يلقاو الاب مدمن والام مدمنه، وزيادة عليها الخيانة، شي نلقى راسي في الحباسات. فقولوا لي نتوما اش ندير، انا ما عجبتنيش هاد الحل وما قديتش عليها. عطوني الحل عافاكم، حسبوني اختكم، عارفكم غادي تعيروني، عارفكم غادي تعيبوني، قولوا اللي بغيتو، المهم عطوني شي حل. انا بغيت نحيد عليا هاد الادمان ونولي نربي وليداتي بما يرضي الله. حتى هاد الراجل اللي مبلي هاد البليات نبعد منه، ما صالح لا ليا لا لولادنا. فانصحوني عافاكم. قصتنا وموضوعنا اليوم سلام مع إلهام، نصحوها الله يجازيكم بخير. وجمجموا جمجموا جمجموا الفيديو. شكرا شكرا لكل واحد انضم للقناة وانضم لهاد العائلة. حنا هنا باش نحكيو هاد القصص للعبرة، باش نتعلموا، باش نبعدوا سواء رجال سواء نساء، نبعدوا على هاد البلا هذا. التلاميذ اللي كيوجدوا الاستدراكية الله ينجحكم، واللي نجحوا نعاود نقول لهم مبروك عليكم، واللي ما نجحش ما يعمر في قلبه، ما يدير فيه خاطره، جوج سوايع هكذا يحفظهم ويقراهم في النهار، يراجع وكل شيء ان شاء الله العام الجاي يجيه ساهل، كل شيء ربي يسهل فيه. بلا ما تمرضوا راسكم، بلا ما تدمروا حياتكم، ان شاء الله من الناجحين. ما نجحتوا في هذه نجحوا في العام الجاي، ما نجحتوا العام الجاي نجحوا في حويجات اخرين. في امان الله وحفظه.